عشاق les pâtes والشهيوات السهله، هذا الفيديو ليكم. هذه اسهل وألذ سباغيتي غتذوقوها في حياتكم. اول حاجة غادي ناخذ مقلة، غادي ندير فيها الزيت ديال الطون، ممكن حتى الزيت ديال ال maquereau تيجي حتى هو زوين بزاف. شوية ديال زيت الزيتون، فصيصات ديال الثومه، ومعلقة ديال الطماطم مركزه كنقليهم. وهنا درت tomates séchées، ما عندكمش ديروا مطيشه عادية مطحونه. تنضيف تقريبا واحد كاس ديال الماء، ضامتي les pâtes والتوابل. غادي نحتاج مليحة، الابزار، شوية ديال القزبر يابس، فلفله حمراء، وممكن تضيفوا حتى الحار حسب الذوق. كنغطي على هاد la sauce، كنخليها كطيب. الماء من بعد ما غلى لنا كندير ليه المليحه وكندير ليه سباغيتي. هنا كنحترموا التوقيت ديال الطياب على حسب سباغيتي اللي درنا غليظة رقيقه. كنصفيها من بعد ما كطيب، وهنا كنرجع la sauce. شوفوا كي جات، عرفتي واحد la sauce اللي معلكه، ديك الطماطم والجفافه كتجي يا سلام. كندير هنايا درت جوج علب ديال الطون، ممكن كما قلت لكم ديروا حتى ال maquereau راه كيجي يا سلام. شوية ديال الربيع وكنطفي، من الاحسن الطون ما طيبوش. وهنا كندير دوك les spaghettis، كنقلبهم هكا في ديك la sauce حتى كيتشربوها. ما نقول لكمش على مذاق، جربوها وردوا عليا الخبار، وبالصحه والراحة.